احنا كده بقى استفدنا ايه؟ استفدنا ايه لما عملنا قصه الناتنج؟ الله يفتح عليك. استخدمنا ريال اي بي واحد طلعنا بيه كلنا، صح؟ فمش محتاجين ان احنا نشتري ريال اي بيز كتير، فكده وفرنا كوست، صح؟ وايه الحاجه الثانيه مهمه جدا؟ سكيورتي. سكيورتي ازاي؟ ان لو انت حضرتك معاك فلوس واشتريت لكل جهاز عايز يطلع على الانترنت ريال اي بي يطلع بيه، بصرف النظر عن الكوست هيبقى كتير، كده الداتا بتاعتك هتبقى ايه؟ هتبقى افيلابل على الايه؟ على البابليك نتورك اللي اسمها انترنت، فكده نوت سكيورد بالمره. جرب كده تجيب جهاز واديله ريال اي بي وشوف ايه اللي هيحصل له، فاهم؟ فطبعا نوت ريكومندد بالمره انك انت تدي لاي مكنه ريال اي بي، تحديدا لو المكنه دي جوين للدومين. لو المكنه دي جوين دومين وانت اديتها ريال اي بي، يبقى انت كده بتظلم الاكتيف دايركتوري، يبقى انت كده بترتكب جريمه في حق الاكتيف دايركتوري. الناتنج بقى ده علشان نعمله في منه 3 اشكال زي ما اتفقنا. الشكل الاولاني بنسميه ستاتيك نات. الشكل الثاني بنسميه دايناميك نات. الشكل الثالث بنسميه بات. تعال نشوف ايه الفروق ما بين الثلاثه دول. الاستاتيك نات هو الكونسبت بتاع النات في الثلاثه، سواء ستاتيك سواء دايناميك سواء بات. اللي هيحصل ان اي واحد هيبعت ريكوست لبره، النات بروتوكول هيشيل الادرس بتاعه ويحط الريال ويطلع الباكت. لما الريكوست يرجع تاني يرجع في شكل ريسبونس، النات برضو هترجع تشيل الديستنيشن بقى المره دي، ديستنيشن اللي هو الريال اي بي بتاعها، وتحط مين؟ البرايفت. ده في جميع الاحوال. بس عايزين نشوف التكنيك نفسه هيختلف ازاي ما بين الستاتيك والدايناميك والبات. هو اختلاف كونفيجريشن ليس الا معايا، انما الكونسبت واحد. الستاتيك نات يلزم لكل برايفت اي بي to any private one rail dedicated ليه. يعني ايه؟ لكل برايفت اي بي في النتورك هشتري ريال اي بي ديديكيتد ليه، محجوز ليه. ازاي؟ يعني على سبيل المثال ادي ده الراوتر معايا. الراوتر ده هو الانترفيس ده واصل على السيرفيس بروفايدر، واخد الاي بي الريال ده، صح؟ الاي بي الريال ده هو اللي هو 66 ده اللي محطوط على الانترفيس بتاع الراوتر، صح؟ انما انا وارد جدا يكون لسه معايا لوكشة اي بيز ممكن استخدمها، 77 و78 و79 67 و68 و69 و70 على حسب بقى، على حسب لو انت شاري مثلا 16 ادرس، لو انت شاري 32 ادرس، فاهم؟ فتبدا تعمل ايه بقى؟ انت واحد بس بتستخدمه على الراوتر ماشي، والباقي بيكونوا في جيبك ما لهمش استخدام، صح؟ سلاش 32 سلاش 32 دي معناها انك انت طالع دايل اي بي واحد بس. طب هعمل ايه بقى بلوكشة الاي بيز الريال اللي انا شاريهم وغير مستخدمين؟ هعمل حركه ظريفه قوي. مش انا هنا انترنال عندي اكتر من جهاز، وليكن مثلا عندي الجهاز اكس وعندي الجهاز واي، واكس ده واخد واحد واي واخد واحد اتنين. هعمل ايه؟ هروح جاي عامل ناتنج هنا. الراوتر ده هو هينيبل النات، ونوع النات استاتيك ونوع النات استاتيك. دي معناها ايه؟ هقول للنات كده لو جالك ريكوست من الادرس اللي اسمه 192 168 11 عايز يطلع بره،
شيله وحط الريال الفلاني بداله. اما لو جالك ريكوست من 192 168 1 2 شيله وحط الريال الفلاني بداله. فاذا ايه؟ هكريت نات تيبل. هكريت ايه؟ نات. طيب كده بالشكل ده بقى انت محتاج كم ريال اي بي عندك؟ واحد ايه؟ انا محتاج بعدد الاجهزه اللي جوه، مش هطلع كل جهاز بريال. تمام؟ طب انا كده عملت ايه؟ وفرت كوست؟ ما وفرتش كوست، بس وفرت سكيورتي، عليت سكيورتي. اي نعم انا اشتريت لكل جهاز ريال اي بي، انما ما حطيتش الريال اي بي على الجهاز نفسه، انا حاطه على الراوتر والادرس ترانسليشن شغال، صح؟ طيب كده بقى سكه الرجوع. انا على فكره سكه الرجوع دي تهمني جدا. سكه الرجوع يعني ايه؟ يعني زي مثلا انا قلت له الادرس اللي هو 11 معايا كده، طلعه ب 41 196 20 66، والادرس 12 طلعه بالريال اي بي 67 معايا. الويب سيرفرز بقى اللي موجوده على الانترنت لما يجوا يردوا عليا، وليكن ده مثلا ويب وده ويب، ده ويب 1 وده ويب 2. ويب 1 هيرد على الريكوست اللي اسمه ايه؟ 66. ويب 2 هيرد على الريكوست اللي جاي له من 67. ماشي؟ النت بقى لما يستقبل الريسبونس دهوت هيقدر يديفرنشيت بتوين التو ريسبونس ولا لا؟ لان اللي بيرد علينا على 66 انا عارف انا شلت اني برايفت واستخدمت 66، صح كده؟ فهبص تلاقي ان سكه الرجوع سهله ما فيهاش اي مشاكل خالص. تمام؟ طيب الديس ادفانتج بتاع الموضوع ده هوت ان في اوفرلود عليك في الادمنستريشن. ليه؟ لانك هتضطر تعمل نت تيبل، هتضطر تقول كل ستاتيك يطلع بالريال الفلاني معايا. طيب ده بالنسبه للايه؟ للستاتيك. بالنسبه بقى للدايناميك نت، الدايناميك نت ده عباره عن ايه؟ نفس الكونسبت بالظبط. عندي الراوتر، والراوتر ده هو واخد ريال وليكن ده 41 196 20 66، وهنا في اجهزه، ده واخد 11 وده واخد 12 مثلا. معايا كده ولا ايه؟ ماشي. الفرق بقى الوحيد ما بين الاستاتيك والدايناميك، يعني لو انا جيت هنا عملت انيبل للنت، انك مش محتاج تديديكيت يعني تحجز ريال اي بي بعينه لبرايفت بعينه. يعني ايه؟ هو الطبيعي برضو انك تو اني برايفت انا محتاج 1 ريال، مفهوم؟ بس هنا مش محتاج اقول ايه؟ لو جالك ريكوست من 11 طلعه بالريال اي بي 41، مش محتاج الحوار ده. امال هعملها ازاي بقى؟ انا هديله البول بتاعي رينج الاي بيز الريال اللي انا جايبهم من السيرفيس بروفايدر. مفهوم كده؟ واقول له ايه؟ واقول له يا نات لو جالك ريكوست من جوه سيلكت انت اي ريال طلعه بيه. مفهوم ولا مش مفهوم؟ فهو كده او كده هيعمل ايه؟ هيعمل الحركه دي. اي ريكوست جاي من جوه هيبدا يشيله، هيبدا يشيل السورس ادرس ويحط اي ريال من البول اللي انا اديتها له. سكه الرجوع نفس الحوار، اللي هيرد على الريال الفلاني انا هبقى عارف ان الريكوست ده هو داخل لمين جوه، انا هبقى عارف الريسبونس ده داخل لمين جوه. مفهوم ولا مش مفهوم؟ فكده مفيش اي مشكله. الباك بقى هو اللي فيه قصه. ازاي؟ الراوتر بتاعي اهو واخد الريال اي بي ده، والناحيه الثانيه في البرايفت بي سيز، ده 11 وده 12 معايا كده. انا عايز بقى الناس دي كلها وهم طالعين كلهم يطلعوا ب1 ريال اي بي. يبقى كده ايه بقى؟ to all private هنعمل ايه بقى؟ هنستخدم 1 ريال. معايا ولا مش معايا؟
سكه الطلوع سهله جدا، اي ريكوست يجي لي من جوه اشيل السورس ادرس، حط الريال بتاعي، يطلع بره. المشكله بقى ان الريسبونس كلها لما تجيلي هتجيلي على نفس الريال اي بي. مفهوم؟ طب انا ازاي هقدر اديفرنشيت ما بين الريسبونس المختلفه؟ يعني انا في الاستاتيك والدايناميك اللي كان بيرد عليا على الادرس 66 كنت ببقى عارف ان ده داخل ل 192 128 1 اللي يرد عليا على الادرس 67 كنت عارف ان ده داخل ل 1 2. مفهوم؟ انما دلوقتي كلهم انا مطلعهم بنفس الريال، فلما يجي لي بقى ايه؟ لما يجي لي ريسبونس ايه اللي هيحصل؟ اتلخبط، فلازم استعين بجزئيه ثانيه مش عندي في اللاير بتاعتي. الجزئيه دي اسمها البورت ادريسيز، اللي هي موجوده في انهي لاير؟ في الترانسبورت لاير اللي هي لاير 4، صح؟ وقال لي اصلا اي ريكوست خارج من اي جهاز لابد ان هو هيتحط عليه سورس بورت وديستنيشن بورت. السورس بورت اي حاجه فوق ال 1023، والديستنيشن بورت رقم الابلكيشن اللي هكلمها هناك. سي مثلا ان انا بعمل ويب براوزنج يبقى الديستنيشن بورت هيبقى 80، صح؟ فانا دلوقتي لما يجي لي ريكوست، ركز معايا، من الادرس اللي اسمه 192 168 11 عايز يروح للويب سيرفر اللي هو 4 اتنينات اللي موجود هنا على النت. خلي بالك ان الراجل ده كان قال لي ان انا بانيشيت العمليه دي ببورت رقمه 1024 وعايز اكلم الديستنيشن ده على بورت 80، صح كده؟ صح؟ طيب النت بقى لما تيجي تشيل الحته دي، يعني لو انا جيت دلوقتي اغير لك اللون عشان تبقى شايفها، الطبيعي ان النت بتعمل ايه؟ بتشيل ده وتحط ايه؟ وتحط الريال بتاعها اللي هو 41 196 20 66 عشان الريكوست ده يعدي من السيرفيس بروفايدر راوتر. النت بقى هتعمل حركه ظريفه كمان، وهتروح جايه شايله ده وحط حاجه خاصه بيها معايا كده، وليكن مثلا على سبيل المثال مثلا يعني 2024 ماشي. طب انا دلوقتي لو جالي بقى ريكوست من مين؟ لو جالي ريكوست انترنال تاني من 1 2 هو بيقول لي ايه؟ انا 192 168 1 2 عايز اكلم وليكن اي سيرفر تاني، مش شرط 4 اتنينات يعني، ماشي؟ بكلمه بالبورت ده 1025 على بورت 80. فيوم النت هتعمل ايه بقى لما يجي لها الريكوست ده؟ نفس الكونسبت بالظبط. هتشيل ده وتحط مثلا 2025 وهتشيل ده وتحط الريال اللي هو ايه؟ برضو 66. واخد بالك ان التو ريكويستس انا طلعتهم بنفس الريال اي بي، انما بقى السيرفر اللي اسمه 4 اتنينات لما يرد عليا هو هيرد عليا على بورت كام؟ 2024 ماشي. والسيرفر اللي اسمه 4 4 ده لما يرد عليا هيرد عليا على بورت كام؟ فانا هبقى عارف ان الراجل اللي رد عليا على بورت 2024 ده كان الريكوست بتاع الادرس اللي اسمه 192 168 11. اما الراجل اللي رد عليا على البورت 2025 ده بتاع الريكوست اللي اسمه 192 168 12. فسكه الرجوع بقت سهله بالنسبه لي، قدرت ان انا اديفرنشيت ما بين الريسبونس المختلفه بحاجه معينه، مش الاي بيز بقى، لا البورت نمبرز. علشان كده بيسموها ايه؟ باد بورت ادرس ترانسليشن. مفهوم كده؟ طيب
لو انا عايز اعمل بقى القصه دي، لو انا عايز اعمل القصه دي من غير ايزا، هاجي على اي سيرفر عليه ويندوز سيرفر 2003 واركب كارتين نتورك، واركب ايه؟ كارتين نتورك. هاجي في الكنترول بانل هنا، ده E1 و E2. E1 ده المفترض حضرتك هتديله ايه؟ هنديله مثلا البرايفت اي بي 100 مثلا معايا، وهنسمي ده internal. هنسمي ده ايه؟ internal. وريكومندد انك تيجي كده بين قوسين وتكتب له الادرس بتاعه. ده ريكومندد مني انا يعني، مش من مايكروسوفت، بالشكل ده علشان تبقى عارف الايه، الراجل ده واخد انهي ادرس. ماشي. هاجي على ده هديله الريال وليكن مثلا 41 196 20 اللي هي مزاج، اديله 67 بالماسك ده. ماشي. المفترض بقى الايه؟ 66 دهوت يبقى الادرس بتاع مين؟ الجيت واي بتاعه اللي هو مين؟ مفترض الراوتر بتاع سيرفيس بروفايدر. معايا كده؟ ماشي. ده اللي بيحصل في الريال لايف، وهسمي ده ايه؟ اكسترنال. ده واخد 41 196 20 67. ماشي يا شباب؟ طيب واجي افتح بقى الادمنستريتيف تولز، راوتنج اند ريموت اكسس. هتلاقي عندك الديفولت هنا لما بتفتح راوتنج اند ريموت اكسس ان السيرفيس دي ديسيبلد. السيرفيس دي ديسيبلد صح؟ بترايت كليك كده وتقول له ايه؟ configure and enable routing and remote access. next custom next. هنختار ايه بقى؟ LAN routing، وممكن تختار نت، او ممكن بعد كده تخش ايه؟ تضيف النت، مش هتفرق معايا في حاجه. اقول له next بعد كده finish. هيستارت السيرفيس. هاجي هنا في الاي بي راوتنج هلاقي النت ايه؟ اوريدي موجوده. هاجي في الاستاتيك روت زي ما اتفقنا اكريت ايه؟ ديفولت روت صح؟ هقول له ايه بقى؟ لو حد سألك على حاجه مش عارفها بماسك ما تعرفوش، اخرج من كارت النتورك الاكسترنال، ارمي على مين؟ الله يفتح عليك، ارمي على 41 196 20 66 واروح قايل له اوكي. ماشي. على فكره انا مش محتاج ان انا اعمل له الديفولت روت دلوقتي. ليه؟ لاني على كارت النتورك الاكسترنال انا قايل له ايه؟ الله يفتح عليك، انا قايل له انت الجيت واي بتاعك ده، فهو اوريدي المكنه دي لما بحط عليها جيت واي هو اوتوماتيكالي بيحط في الراوتنج تيبل، اوتوماتيكالي بيحط في الراوتنج تيبل ان لو حد ساله على حاجه مش عارفها اللاست ريزورت بالنسبه له الجيت واي. مفهوم ولا مش مفهوم؟ يعني من غير ما اعملها، بصوا انا ما عملتهاش لسه، انا ما عملتهاش. لو جيت هنا في الستارت فتحت السي ام دي وقلت له ايه؟ قلت له روت برنت اعرض لي الراوتنج تيبل، فتلاقي ان هو اوتوماتيكالي حاطط لك ديفولت روت.
ان لو حد سالني على حاجه مش عارفها هطلع من الانترفيس ده اللي واخد 67 ارمي على 66. فلو انت حطيت جيت واي انت مش محتاج انك انت تعمل ايه؟ تحط الديفولت روت ده ماشي. انما لو انا ما حطيتش جيت واي على كارت النتورك يبقى يلزم ان انا احط له الايه؟ الديفولت روت. معروف كده؟ طيب هاجي بعد كده على النات رايت كليك كده واقول له ايه؟ نيو انترفيس. لازم النات نحدد له 2 انترفيسز، الانترفيس البرايفت اللي هيستقبل الريكوستس عليه، والانترفيس الريال اللي هيستخدم الريال اي بي اللي عليه علشان يترانسليت السورس ادرس بتاع البرايفت للريال. مفهوم ولا مش مفهوم؟ ماشي؟ نيو انترفيس ده الانترفيس البرايفت اهو انترنال، ده الانترفيس اللي يا نات هتلسن للريكوستس بتاعت الناس اللي جوه عليه. مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ اهو اوكي. نيو انترفيس اكسترنال، الاكسترنال ده اللي ايه بقى؟ ده البابليك، البابليك اللي هينيبل عليه الناتنج. يعني ايه اللي هينيبل عليه الناتنج؟ يعني اللي الاي بي بتاعه هيستخدم في عمليه الادرس ترانسليشن. مفهوم ولا مش مفهوم؟ حلو. لو انا قلت له ابلاي اوكي، يعني لو انا جيت على ابلاي اوكي يبقى انا كده شغال باتنج، يبقى كل الناس هتطلع بنفس الريال اي بي والنت هيديفرنشيت ما بين الريكوستس المختلفه بالبورت ادرس. لو انا جيت على الاكسترنال انترفيس دهوت ودخلت في ادرس بول هتلاقي في حاجه اسمها ايه بقى؟ مكان كده تقدر تحط فيه ايه؟ your internet service provider assigns this address pool. مكان تقدر تحط فيه لوكشة الريال اي بي اللي انت مستخدمها. معايا؟ يعني ايه؟ يعني اقول له 41 196 20 من 6 8 مثلا بالماسك ده اداني اخر السبنت لوحده. قال لك اخر اي بي في السبنت دي 79 صح؟ اوكي. كده يبقى انا عملت ايه؟ لو دوست ابلاي اوكي كده يبقى انا عملت دايناميك نت. دايناميك نت ليه؟ اي ريكوست هيجي من جوه المفترض ان انا هسلكت اي ريال من دول اطلعه بيه. فرضنا ان انا عايز اقلبها ستاتيك بقى، ريزيرف بابليك ادريسيز، اجي في ريزرفيشن اقول له ايه؟ اد. لو جالك ريكوست من البرايفت الفلاني اهو this computer on the private network طلعه بايه؟ طلعه بالريال الفلاني. مفهوم ولا مش مفهوم؟ صعب الكلام؟ في اي مشاكل؟ وممكن كمان ابابلش كمبيوتر معين على الانترنت. يعني ايه؟ كمبيوتر معين بيلعب ابلكيشن معينه اخلي الناس تشوفه بالريال اي بي بتاع الفاير وول او بتاع الراوتر ده. مفهوم كده؟ دي بيسموها بابلشنج. انت ممكن تعملها ايه؟ من خلال ايه؟ النت. طبعا النت طبعا زي ما احنا عارفين النت بتانيبل معاه فاير وول علشان تبروتكت نفسك. يعني على كارت النتورك الايه؟ الريال نفسه ممكن بجانب النت ممكن كمان تانيبل فاير وول. مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ تمام. ممكن بقى بعد كده عايز تتفرج على الريكوستس المختلفه هتقول له شو مابنجز. شو مابنجز دي يعني ايه؟ يعني فرجني مين مطلعه باني ريال. مفهوم ولا مش مفهوم؟ ماشي؟ ده المفترض العملي بتاع الايه؟ بتاع النت. طيب